السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا جميع الدوزيام بارتي ديال لي ريغلومون. دابا غادي نشوفوا شنو هو لي سكونط وكيفاش كنسجلوه وكيفاش غادي نديروا لونجسترومون ديال لي سكونط في لا كونطابيليتي وعبر المراحل، وكيفاش غادي يكون البايمون في الاخر بمعنى لا كلوتور ديال لي سكونط. دونك نبداو. لي سكونط هو عمليه ديال اللي كتشد لي في ديالك وكتعطيه لا بنك. علاش كتعطيه لا بنك؟ تعطيه لا بنك باش تعطيه لك ترد لك فلوس، بمعنى كتعطيه لك كترد لك الفلوس قبل من الاجل. دونك حتى هي كتاخذ واحد النسبه د المال، يعني كتاخذ واحد النسبه على حسب المده. اذا نهضروا هنا على لانتيغي، لان في لا فينونس معروف بان المال الوقت هو المال. داكوغ. اذا هنا كنقولوا بان البونكي، يعني البونكي اسكونتور، البنكه اللي داتك لي سكونط كتشري من عندك لي في، هي فريمون بحال اللي كتشريه من عندك ولكن بواحد الثمن اللي هو هابط، وكتعطيك القيمه ديال المال اللي انت كتحتاج. كتمثل اللي القيمه ديال المال اللي كتنقص من القيمه ديال المال ديال لي سكونط ناقص من كتنقص منها اللي كنسميوهم لي زاجيو. الوغ لي زاجيو شنو فيهم هنا كما كنشوفوا لي سكونط كوميرسيال ولي زانتيغي. لي سكونط كوميرسيال اللي هما اساسا هما لانتيغي. لانتيغي علاش؟ لانتيغي على لان اي سون ريلاتيف لو طون، هو بروبورسيونيل لو طون. ما حسب ما كتكون مثلا مده ديال الشهر ماشي هي المده ديال شهرين، ماشي هي المده ديال 3 شهور الى اخره. زائد واحد لا كوميسيون بونكير اللي كتكون ابريوري كتكون فيكس، ولكن المهم على حسب لي بنك وعلى حسب النوع وعلى حسب المهم شحال من حاجه. و اون تي في في هذا الشيء كامل ديال 10% ديال لا تاكس سور فالور اجوتي، الضريبه على القيمه المضافه. اذا دابا ندوزو لاسبي كونطابل. واخا ندوزو لاسبي كونطابل بمعنى كيفاش غنقيدو هاد لي فيت كوميرس، كيفاش غادي نديرو ليه الى اخره. كيفاش غادي نديرو باش نقيدوه، شنو هما المراحل، فين غنقيدوه، شنو هما هاد لي كونط اللي غادي نحطو فيهم لي زيفيت كوميرس، كيفاش غنخرجوهم الى اخره. باش نديرو هاد لوبيراسيون ديال لي فيت كوميرس اللي قلناها دابا من هاد لا ديفينيسيون. داكوغ. المهم دابا عندنا الحاجه الاولى هي لا بروميير ايتاب، زعما المرحله الاولى هي لا ريميز ا ليسكونط. الوغ لا ريميز ا ليسكونط عاده ما كنديرو والو، عاده زعما نورمالمون ما كنديرو والو، ولكن الا بغينا حنا نحولو من الفلوس اللي عندنا اللي مقيدين اساسا هما في كليون افي ريسيفوار. الكليون اسكونتي، الافي اسكونتي نون ايشو، هذا التقسيم كيكون داخلي داخل كليون افي ريسيفوار. الا بغينا بحال اللي كتقول نقسموه نقولوا مثلا هذا راه غادي نمشيو نحطوه في ليسكونط ولكن مازال ما غنسكونطيوه، يعني دفعناه يلاه نشوفوا واش غادي نقدروا نسكونطيو ولا لا. المهم زعما دفعناه ليسكونط ومازال ما جاناش واحد لافي. عندنا هاد لافي حنا غادي نشوفوا شنو سميتو. واخا دابا المهم الا بغينا نقادوه نحطوه في واحد البلاصه اون اتوندون، كنسميو هاد المساله كنسميوها سميتو كنحطو يا ربي كنحطو هاد القيمه د المال كنحطوها في افي اسكونتي نون ايشو، وكنحيدوها من كليون افي ريسيفوار. حقاش ا باز كانت كليون افي ريسيفوار هي اللي كانت ديبيتي، دابا هي اللي غتولي كريديتي وغتولي ديبيتي افي اسكونتي نون ايشو. ولكن هذا الشيء بطبيعه الحال ما كيدارش زعما ديما، يعني عاده ما كيدارش، ولكن غير اتيتر دانفورماسيون، زعما غير معلومه كتبقى في الذهن ديال الواحد. المرحله الثانيه شنو هي ملي كتدفع انت الاخر، كتدفع انت لي في، كتجيك واحد لافي. هاد لافي كنسميوه افي ديال ريسبسيون ديال الاخر ديال الكريدي. داكوغ، بمعنى الكونط ديالك راه ولاو فيه الفلوس.
داكوغ. اذا شنو كنديرو في هاد لوبيراسيون؟ هاد لوبيراسيون كنديرو فيها بنك، كنديرو فيها intérêt bancaire sur opération de financement. كنظن هنا intérêt bancaire نشدو البلان كونطابل كوم دابيتود 63 115. Intérêt bancaire et sur opération de financement. Bon, ياك intérêt bancaire هنا فين كنحطو هذيك القيمه ديال المال اللي هي اساسا كتكون لا ريمونيراسيون ديال الوقت، يعني يعني هذيك القيمه ديال المال اللي كتكون هما عندهم فيها الربح. مثلا هما كينقصوها من لا فالور نت، من القيمه ديال التيتر ديال لو في باش ياخذوها هما. وعندك لا كوميسيون اللي قلناها في الاول هي لا كوميسيون اللي كنحطوها في السيرفيس بانكير، وكاينه لا تي في اللي كنحطوها في ايتا تي في ريكوبيرابل سور لي شارج. دونك هادشي بيان سور كيكون ديبيتي. دابا الحاجه اللي كتكون كريديتي هي كريدي ديسكونت. اولا هاد كريدي ديسكونت الى ما كتبتش من الرقم. دونك 55 trésorerie passif. Alors pourquoi c'est une trésorerie passive? Parce que premièrement c'est un crédit d'escompte. Crédit d'escompte إذن هو la logique ديالو plutôt نكتبو بعدا هنا 40K 55 14. Je viens de le dire مشات. On va صعب نديرو 20. المهم هاد الكريدي ديسكونت فاش كيكون هو فاش هو لا لوجيك ديالو ماشي بحال لا لوجيك ديال 50 ديال 51. لا لوجيك 51 كتطلع من الكوتي ديبي وكتهبط من الكوتي كريدي، مي لا لوجيك ديال 55 كتطلع من الكوتي كريدي وكتهبط من الكوتي ديبي. دونك لا فالور elle augmente du côté كريدي. هنا جوستومون هادشي اللي كنديرو، كنقولوا بان لا فالور ديال لي كريدي ديسكونت اي augmenté. Ou mais غادي نجيو نحيدوا هاد l'opération, on va débiter le crédit d'escompte pour qu'on annule, enfin on n'a plus de crédit d'escompte. D'accord? Donc maintenant دابا هنا عرفنا بان عندنا le net هو le net c'est la valeur net هي la VN هي القيمه ديال التيتر. d'accord ناقص la TVA ناقص لا كوميسيون ناقص لي سكونت. داكوغ هي هي بطبيعة الحال لو نت، يعني المال اللي غادي يمشي لو كونت ديالك انت الا حطيتي ان افي اسكونتيتي ان افي. دونك دابا نجيو ليشيونس دو ليفي. ليشيونس دو ليفي هي المرحله اللي هما تخلصوا، يعني البنكه اللي انت عطاتك الفلوس هي تخلصات. واخا انت خصك دير واحد اوبيراسيون. شنو هي انك خصك تانولي لا كريونس اللي عندك بارابور للسيد، حقاش صافي راه انت خلصتيها، انت خلص وهو خلصها فريمون مع لا كريونس، و خاصك تانولي حتى هاد الكريدي ديسكونت اللي حطيناه باسكو سي ان كريدي ديسكونت. دونك خاصنا انوليو ديك لا سوم اللي كاينه تما. داكوغ alors هنا كنقولوا les intérêts sont calculés sur la base du nombre de jours qui sépare la date de remise à l'escompte à l'escompte de l'échéance. Dans la pratique, on ajoute un jour de banque, mais on va pas en tenir compte. Oui, كنقولوا بان في التمارين العاديين ما كناخذوش بعين الاعتبار داك واحد من النهار الزايد un jour كنسميوه un jour de banque. ولكن في الحياه يعني في لا براتيك في الحياه العاديه ديما كنزيدوا نهار واحد على ان جور ديسكونت، على لو نومبر دو جور كي سيبار اونتر لا دات دو ريميز مع النهار اللي كان ليسكونت ولا دات ديال ليشيونس ديال ليفي. بمعنى شحال غادي يبقى ليفي عند البنكه، خصك تعرف المده اللي غتبقى ليفي عند البنكه. المهم بحال هاد لا لوجيك هادي اللي كاينه. الوغ ندوزو واحد ليكزارسيس دابليكاسيون باش نفهمو احسن.
الوغ لو 23 جويي 23 شهر 7 2015 الشركة سميتها ماري سايس a négocié la lettre de change numéro 2025 d'une valeur nominale de 14 000 tirée sur Marie au 20 سبتمبر. اذا كما قلنا في الكور اللي قبل ما نساوش مساله مهمه. شنو هي ان لا lettre de change شكون اللي كيكريها الفورنيسور ماشي لو كليون، بينما لو بيا اوردر كيكرييه شكون؟ كيكرييه لو كليون. دونك دابا tiré sur Marie au 20 سبتمبر. اذا من لو 23 حتى لو 20 سبتمبر. دونك اوكي لو 27 جويي 27 شهر 7 2015 entreprise Marie Size reçoit le bordereau d'escompte taux d'intérêt 8%, commission 45 درهم، TVA 10%. داكور. دونك هنا قلنا بان في الاول في 23 جويي ماري سايس نيغوسي زعما كتمشي عند لا بنك وكتنيغوسي معاها. اذا هذيك هي لا دات دو ريميز، واخا ديك لا دات اللي هي حطات ليتر دو شونج حطاتها باش تنيغوسي معاها. في لو 27 جويي 27 صار 7 جاها البوردورو ديسكونت اللي فيه 8% ديال لانتيري، كوميسيون 45 درهم و تي في 10%. واخا دابا شنو المطلوب منا؟ المطلوب منا هو اننا خاصنا ندوزو لي زوبيراسيون في الجورنال ديال ماري سايس وديال ماري. دونك ديال ماري سايس وديال ماري. دونك ماري سايس حنشوفوا على لو بوردورو اللي جاهم هما. لو بوردورو جاهم البوردورو دو شونج ريلاتيف على لا لتر دو شونج نيميرو 25. دونك هي هادي وهذا لو بوردورو. لا فالور نومينال اوكي. دونك لا فالور نومينال هي لا فالور نومينال هي 14000 درهم. 14000 درهم شنو فاش ضربناها في لانتيغي ضربناه في 60 على 6 360. الوغ هنا علاش 60 8% عرفناها 14000 درهم عرفناها علاش 60 من جبناها من لا دات دو ريميز. لا دات دو ريميز دو ليسكونت زعما من التاريخ اللي شديتي ليسكونت ودفعتيه انت لا بنك. داكوغ. اذا هذا الاول واخا. اذا عندك لو جويي فيه 31 يوم، اوت 31 يوم، سبتمبر 30 يوم، ولكن ماشي حتى لو 20 سبتمبر، يعني 9 ايام من لو 23 لو 24 لو 25 لو 26 لو 27 لو 28 لو 29 لو 30 لو 31. دونك 9 ايام. وعندنا اوت فيه 31 صافي 40، و سبتمبر فيه 20 يوم هي 60 يوم. واخا دابا مضروبه في 60 على 360. علاش 60 على 360؟ حقاش دابا هذاك لو طو الي انويل 8% راه هي انويل. اذا الا قسمتيها، الا بغيتي دير لا بروبورسيون ديال 8% مضروبه في 60 على 360 دابا باش تعرف القيمه ديال لانتيغي غير في هذيك المده الزمنيه، يعني غير في 60 يوم في العام كامل. واخا دابا لا كوميسيون قالوها ديجا مكتوبه تما 45 درهم اور تاكس، يعني لو توتال ديال لي زاجيو هما 231 درهم فاصله 66. كنزيدوا عليها 10% ديال هي العشر ديال 231.66 هي 23.16. 23.16 كنزيدوا عليها توتال اور تاكس. دونك اذا التوتال ولا عندنا 254.82. مزيان. دابا شنو كنديروا 14000 درهم ناقص 254.82 درهم باش كيشوفوا هذاك الشيء اللي غادي يبقى نيت ا فوتر كريدي. اذا نيت ا فوتر كريدي بمعنى هاد لا سوم هذه هي اللي غتفيرسها لك انت في الحساب. انت غتفيرسها لك هاد 13745 درهم فاصله 18 في الحساب ديالك. واخا ندوزو
nota bene NB هي nota bene si ou bien notez bien si on prend un jour de banque on aura 61 jours زعما إلا زدنا نورمالمون في الحالة في الواقع كنزيدو ديما ان جور دو بنك نحسبو كنزيدو ان جور دو بنك دونك هي 61 هذه غير غومارك ولاني كوميرسيال هي 361 اذا في دابا بالنسبه لماريسايس في لو 23 7 ما درنا اوكين اوبيراسيون حقاش ما درنا غير لا ريميس كنديرو لا ريميس ديسكونت ما حسبو ما كندوزو حتى اوكان اخر مي كيجينا ان نافي د كريدي يجينا نافي د كريدي تما كندوزو لي زوبيراسيون سويفون كنحطو داكشي اللي بقى هذيك نيت ا فوتر كريدي اللي كاين تما هي اللي كنحطوها في لا بنك كتكون ديبيتي هنا كنظن عندي واحد المشكل بسيط 6200 l'intérêt alors oui alors هنا غلطنا غير في لا سوم هنا غير لا سوم هادي 245 فاصلة 18 داكور دونك كمل شنو كنت كنقول الوغ لا بنك غتكون ديبيتي حقاش هي داك القيمه ديال المال اللي غنفيرسيوها في الكونت هي هذيك l'intérêt bancaire sur opération de financement هي l'intérêt اللي كاينه هي اللي غنحطوها في l'intérêt bancaire puisque حنا كنا تما في داك الكونت كنهضروا على intérêt bancaire et sur opération de financement صافي يعني غير l'intérêt service bancaire هما les commissions donc هذاك c'est un service bancaire donc عليك tu rémunères لو سيرفيس ديال البنكه لو سيرفيس ماشي القيمه ديال المال اللي انت هزيتيه اليوم زعما حرمتي منهم من داك القيمه ديال المال يعني لاسكونت يعني حنا يعني هي هو الانتيغي بالنسبه لهم دونك ليتا تي في ريكوبيرابل سور لي شارج هي 23.16 كما كاين في البوردرو ديسكونت والكريدي ديسكونت هنا اللي داز لينا حنا من تما مشى للكريدي ديسكونت هو 14000 درهم داكوغ من بعد هاد 14000 درهم اللي حنا طلعنا الكريدي ديسكونت 14000 درهم داكوغ حنا خاصنا انوليوه من بعد داكشي علاش جاي في 20 شهر 9 منين لا بنك تخلصات في لافي ديالها باسكو يقدر مثلا يرجع ان بيي ولا ما يتخلصش ولا الشركه دير فايت ولا غنصدقوا حنا اللي خاصنا نخلصوا هذيك لا صوم ولا المهم غتكون هنا واحد المشكل ما بيننا وما بين البنكه وما بين الطرف الثالث المهم واحد الروينه ما بين قوسين الكريدي ديسكونت هنا كريديتي هنا ديبيتي حقاش حيدناه حقاش في الاول كان كريديتي دابا ولا ديبيتي اذا تانولا ملي كتكون في الكونت شيماتيك 14 كيولي لو كونت لو سول ديغال ا زيرو و حيدنا كليون اف ا ريسيفوار حقاش حتى كليون اف ا ريسيفوار كان ديبيتي بويسكو اون هو جا وعطانا اولا كونت كليون سي ان كونت دو كريونس ثانيا اف ا ريسيفوار سا فو دير كو هو عطانا ان افي دو كوميرس دونك كان ديبيتي دابا ولا كريديتي دونك تانولا الاخر دونك هادي سي لا فان ديال هاد لوبيراسيون دابا هادشي بالنسبه لماريسايس دابا نشوفوا ماري هي الشركه اللي عطات لي فاليدات لي اكسبتات لا ليتر دو شونج اللي صوباتو ماريسايس باسكو ماريسايس صوباتو ماري هي اللي غتخلص مزيان اذا دابا فورنيسور قلنا 20 شهر 9 شنو دار 20 شهر 9 هي اللي خلصات البنكه داكوغ دونك شنو كاين في الاخر كاين فورنيسور ا بايي حقاش هو الكليون عنده كونت فورنيسور اللي فيه لا ديت وعنده فورنيسور ا بايي لان هو اللي عطاه ليفي دو كوميرس دونك تاع فورنيسور ا بايي بويسكو عطاها في ليفي دو كوميرس دونك عندنا سيرفيس حقاش في الاول كان كريديتي دونك لا فالور طلعت دابا لا فالور هبطات باش يتانولا هذيك لا ديت نقدروا نقولوا هذيك لا ديت كان سيرفيس بانكير حقاش حنا كنا في التمرين شنو كاين
passer au journal d'entreprise Marie les écritures nécessaires en sachant que la banque a prélevé 30 dirhams hors taxe de la commission de domiciliation. Donc, 10% ديال الضريبة على 30 درهم. إذن ف débité fournisseur, des fournisseurs à payer débité, service bancaire débité et la TVA récupérable débité, banque a été créditée. La banque elle a été créditée حقاش خرجوا منها الفلوس. Donc هو جاء un avis de débit relatif à la lettre de change numéro 25, valeur nominale 14000 dirham, commission hors taxe 30 dirham, TVA 3 dirham, le total à votre débit هو 14000 dirham و33. alors l'encaissement دابا يمكن هذا الشيء يمكن هذه المساله هنا من الفوق واضحه في الديبي صافي هادشي واضح كنظن. على كل حال اللي عنده شي مشكل يكتبوا لي في الكومونتير غادي نجاوبوا بكل فرح. l'encaissement des effets de commerce. دابا ندوزو les l'encaissement des effets de commerce. alors l'encaissement des effets de commerce شنو هو l'encaissement des effets de commerce؟ l'encaissement ديال l'effet de commerce هو ان عطا ليفي داز الوقت ديال ليفي جا السيد باش يخير فلوسو صافي اي تو. دونك هي لونتربريز فاش كتجي فاش عندها ان ايفي دو كوميرس وكتبريزونطي لا بنك ديالها باش تاخدو ماشي باش اسكونطي باش تاخدو يعني جا وقتو مكتوب فيه مثلا في داك ليكزيرس مكتوب فيه 20 شهر تسعود راه 20 شهر تسعود جا 20 شهر تسعود عطاتو ماشي عطاتو لا بنك ديالها باش يدوز لها في الحساب بحال مثلا الشيك مثلا ميم بروسيدور ولكن ماشي لي ميم كونط بيان سور ماشي لي ميم حتى الحوايج ماشي بحال المهم عندنا lorsqu'un effet de commerce arrive à son échéance l'entreprise détient l'effet le présente à son banquier pour l'encaissement. donc عندنا هنا جوج المراحل. اولا لا remise à l'encaissement يعني شنو هو لا remise à l'encaissement؟ هي كتشدو كديه لا بنك باش يتونكيسا داكوغ. عندنا المرحله الثانيه شنو هي لا ريسيبسيون د لافي يعني صافي تخلص يعني صافي الفلوس دازو لك في الكونط ديالك داكوغ. اذا المرحله الاولى اون ديبيت لو كونط 5113 يعني effet à encaisser ou à l'encaissement par le crédit du compte 3425 client effet à recevoir client effet à recevoir كان débité كما قلنا ودابا ولا crédité donc la somme annulate donc la somme de la créance annulate. مشات هذيك القيمه ديال المال مشات فين؟ مشات l'effet encaissé ou à l'encaissement. donc مشات لتما علاش؟ باسكو ليفي مابقاش عندنا راه عند البنكه الحاجه الاولى. ثانيا هو اللي من بعد غادي يولي حتى هو كريديتي باش ينقصوا منه لا سوم ديال الاخر. اذا عندنا ايتا تافي ريكوبيرابل كنقصوا منها القيمه الضريبه على القيمه المضافه ديال لو سيرفيس بانكير اللي داروا ليا لا كوميسيون ou le net اللي هو la valeur nominale moins la TVA bien sûr moins la commission هي النت d'accord. donc la même chose بحال داكشي اللي شفنا. اذا نشوفوا مثال 25 شهر 7 l'entreprise صابر transmet à la BMCI pour l'encaissement via ordre numéro. انا شكون اللي داروا البيا اوردر؟ شكون اللي داروا البيا اوردر؟ داروا لو كليون يعني الكليون ديال صابر numéro 63. حنا ما شغلناش دابا في الكليون ديالو يعني غير المعلومه مره باش ديما نفرقوا ما بين البيا اوردر ولا ليتر دو شونج ولا تريت. دونك 63 de 22000 à fin juillet يعني 31 شهر 7 واخا. دونك لو 6 août هذا هو مشى دفع الاخر مشى دفع لا تريت في 25 ولو بيا اوردر عنده في الاخر ديال juillet يعني le 6 août la BMCI adresse le bordereau d'escompte d'encaissement qui comporte une agio de 44 dirhams TVA incluse de 10%.
اذا شنو مطلوب منا؟ مطلوب منا ندوزو هاد لي زوبيراسيون داخل الاخر. اذا اجي نشوفو بعدا شنو هو البوردو ديسكونت. شنو فيه لا فالور نومينال اللي هي اللي قلنا 22 درهم، 22000 درهم، تبارك الله، 22000 درهم دوز 23 درهم. مزيان. كوميسيون اور تاكس هي 40 درهم. كيفاش درنا ليها 44 درهم مقسومه على 1.1. ايتا تي في ريكوبيرابل هي 4 دراهم، هادشي اللي بقى من 44 درهم. اذا لاجيو توتال هو 44 درهم. دونك 22000 درهم ناقص 44 درهم هو بقى كنكتبو هنا نيت افوتر كريدي، زعما هادشي اللي غادي يدخل الكريدي ديالك في لا بنك، يعني في لو كونط بونكير ديال لا بنك، في لو كريدي ديال لا بنك، واللي انت غادي ديرو في لو ديبي ديالك في الكونطابيليتي ديالك ديال لا سوسيتي. دونك 21956 درهم. داكوغ. دابا الى جينا درنا في لا كونطابيليتي، لا بنك عطي ديبيتي، سيرفيس بانكير ديبيتي، ايتا تي في ريكوبيرابل سور لي شارج ديبيتي. هادو 40 4 21. الا جمعتي هادي وهادي وهادي غتلقى 22000 درهم. هي فعلا اللي كانت كريديتي. علاش؟ باسكو هنا كانت ديبيتي، وبغينا نحيدوها من افي ا انكيسي او ا لونكيسمون، باسكو صافي راه داز لونكيسمون والفلوس راه ولاو عندنا في الحساب. اذا خصنا نحيدوها من داك لو كونط، والفلوس دازو عندنا في لو كونط بونكير. لو كونط بونكير a été débité dans notre comptabilité de la somme de 21956. d'accord. دونك نتمنى ان الكور الجزء الثاني ديال لي زيفيت كوميرسيو يكون واضح. الا كان شي سؤال ما تعطلوش، كتبوه ليا في لي كومونتير، وانا غنحاول نجاوب على السؤال على حسب بيان سور معرفتي. الا كانت شي حاجه غنعرفها ما غاديش نبخل عليكم. الوغ كنتمناو تشاركوا معنا في القناه، و تساهموا معنا في اي حاجه حنا كنديروها. الا عندكم شي اضافات قولوها لينا في لي كومونتير، عندكم شي رومارك قولوها لينا في الكومونتير. وإلا عجبكم المحتوى بيان سور n'hésitez pas à nous encourager. alors السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى لقاء آخر إن شاء الله.